ليه دايما في العلاقات الناس بترجع وبتقول انا قدمت كتير قوي وهو برضو سابني ومشي، انا عملت كتير قوي وهو برضو سابني ومشي، انا اتخنت كتير ورجعت، انا اديته اكبر من حجمه، انا عملت كتير قوي عشانه، انا اتسبت اكتر من مرة وكل مرة برجع فيها، انا مش عارفة اعمل ايه، انا عايزة انساه. للأسف في بنات كتيرة جدا وبرضو رجالة كتيرة جدا ما بتعرفش تعمل موفينج اون. وهنا المشكلة ان صورتي الذاتية مهزوزة جدا عن نفسي. ده ممكن بسبب التربية او بسبب علاقات كتيرة جدا انا دخلت فيها واتخذلت، فببقى صورتي قدام نفسي بتبقى وحشة جدا وانا شايف من جوايا بس ما بقولش الناس ان انا مستاهلش ومستحقش. فلما حد يدخل حياتي ويديني حب، فايه ده بجد انا بتحب، ايه ده بجد انا بتقدر، فببدأ أحب نفسي من خلاله، أحب نفسي فيه. وقت لما أحب نفسي فيه بشوف إن أنا استاهل، وقت لما يبعد عني أو يبطل يحبني فأنا كده مستاهلش. لما بنات كتيرة بتجيلي في جلسات أو حتى رجالة بيبقوا جايين بيتخانوا، بيتشتموا، بيتضربوا وبيتهزقوا، ده فاضل كمان إنه يعذبها ويطفي السجاير في جسمها وهي عادي مكملة وشايفة ان هي كل ما تتحمل معنى كده ان الحب هيزيد اكتر. لا المفروض ولا لازم ولا ليها اي علاقة باي حاجة. بقى الكارثة الكبيرة انك ما صدقت ان هو اعجب بيك وحبك، فبالتالي ثقتك عن نفسك رجعت تاني وبدأت تتعلق بيه، وان هو لو بعد عنك انت هتموت. وهنا لو فعلا بعد عنك انت ما بتموتش ولا حاجة، بس كل حاجة بتقع لان ثقتك بنفسك وقعت. وهنا لان الصورة الذاتية عندك مهزوزة. ايه اللي بيخلينا نجذب اشخاص زي دي في حياتنا؟ ايه اللي بيخلينا علاقتنا دايما تفشل؟ هما 4 نقط. اول نقطة، علاقتك مع نفسك طول ما هي مهزوزة انت بتجذب لنفسك اشخاص فيهم سيطرة ونرجسية ومتلاعبين، لان صورتك عن نفسك مهزوزة، انت مش واثق في نفسك، شايف انك ملكش قيمة ولا تستحق. تاني، طول ما انت شايف انك اتظلمت قبل كده وكنت ضحية مجتمع او ضحية اسرة او ضحية اشخاص خذلوك، طول ما انت هتفضل تتعامل مع جذب الاشخاص اللي برضه هيظلموك ويخذلوك ويجوا عليك، وبرضه هتطلع ضحية في رواية احدهم وهو هيطلع السافل في رواية احدهم، وهي هتفضل الدايرة زي ما هي. رقم 3، لما يكون عندك حرمان وحاجة عاطفية اتجاه انك مش مكتفي بنفسك ذاتيا، وانك دايما بتحس انك وحيد ولوحدك، وانه الاكتفاء ده لازم يكملهولك شخص، فبيجي شخص بيلعب دور حلو قوي، بيديك الحب والاهتمام والاحتواء، واول ما يعرف انك وقعت في حبه وخلاص العلاقة بقت تمام بيديك العلقة المحترمة، وان هو بيخذلك خذلان غير اللي قبله وبيكون اقوى منه كمان. اخر نقطة رقم 4، الوحدة لما بتسيطر عليك بتبقى عايز اي حد يدخل حياتك علشان يديك الاحتواء اللي انت محتاجه ويديك المشاعر اللي انت محتاجها. ليه؟ لان الوحدة بالنسبة لك انا مش مستحملها، فبقى مستعجل على اي حد، فبحكم على مشاعري غلط. وللأسف زي ما قلت في الاول انا بحب نفسي فيه حالة عدم اتزان واضطراب من عدم حب الذات، وانه دي مشكلة كبيرة جدا. والمشكلة عندك مش عندهم هم، ما انت اللي بتشتغل على الجذب، مش هم ما بيجولكش من نفسهم، انت اللي بتجذبهم لانك بتشتغل على قانون جذب لل4 حاجات اللي انا قلتهم. فتخيل انك هتفضل طول الوقت في الدايرة دي وهتفضل تتعلق بناس، وتيجي تخرج من ده هتدخل على واحد أسخن منه، وهكذا الدايرة هتفضل. ايه الحل؟ اعمل ايه؟ صلح علاقتك بنفسك، اعتبرها شخص غالي عندك قوي وليه رصيد كبير قوي عندك، وانت اتعصبت عليه الفترة اللي فاتت، محتاج انك تسامحه ومحتاج انك تصالحه، لا وكمان تثبت له قد ايه انك بتحبه وبتحترمه، وانه مش مستعد ابدا انك تخسره تحت اي ظرف. تخيل بقى دي نفسك لما تشتغل على نفسك وتبدأ كل يوم قبل ما بتنام بتشكرها، اشكرها حتى لو على حاجات بسيطة قوي. شكرا، وقول اسمك، ما تقولش شكرا يا نفسي، لا قول اسمك. انت لو مستني حد يحبك انت لازم المحبة دي تكون من جوه. اكون عارف قيمتي قد ايه، مقدرها وبحترمها، اتعامل معاها كأنها واحد صاحبك وانه غالي عندك قوي. في اكتر من ان انت لو حبيت نفسك هتجذب فعلا الانسان اللي هيكمل معاك حياتك.
انت لو مبسوط 50% وانت لوحدك هتكون مبسوط 50% وانت في العلاقة. هي كده، ما تفتكرش ان هو هيديك 100% كاملين. احترام الذات وتقبلها هيجيب لك كل اللي انت عايزه. لو رخصت نفسك وخليت قيمتك من قيمة الشخص اللي معاك وانه هو اللي بيديك كل الحاجات دي، عمره ما هيكمل معاك لانك متعلق بيه. بلاش تبقى في حب ميت وتمرض بعد كده كل الناس اللي هتدخل معهم علاقات او حتى اصدقائك، وهتفتكر ان انت الضحية، وانت مش ضحية، انت اللي عملت في نفسك كده.